في قاعة الاجتماعات المزدحمة وقف آدم ثابتاً كالجبل بينما تصاعدت الأصوات حوله. مديره وجه له اتهاماً علنياً بالفشل أمام الجميع، والعيون كلها اتجهت نحوه تنتظر انهياره أو دفاعاً مرتبكاً. لكن آدم لم يرفع صوته ولم ينهار. ابتسم بخفة وسحب ورقة من حقيبته ثم قال بهدوء: قبل أن تحكم، هذه هي النتائج الفعلية خلال الأشهر الثلاثة الماضية. ساد الصمت فجأة. الأرقام على الورقة لم تدافع عنه فقط، بل أثبتت أن المشروع الذي اتهم بالفشل كان هو السبب في ارتفاع أرباح الشركة بنسبة 17%. كل من في الغرفة تبدل وجهه، حتى المدير نفسه. هنا فهم آدم شيئاً عميقاً: القوة الحقيقية ليست في الرد بعنف، بل في امتلاك الأدلة واستخدامها في اللحظة المناسبة. لكن هذا لم يكن سوى الموقف الأول، فقد أدرك آدم أن الحياة لن تمنحه وقتاً طويلاً للراحة. بعد أسبوع واحد فقط وجد نفسه في نقاش عاصف مع عميل دولي يهدد بإنهاء العقد بسبب سوء الفهم. الكلمات كانت قاسية، الأجواء مشحونة، والصفقة على وشك الانهيار. ومع ذلك جلس آدم مستقيما يراقب تعابير الرجل بعناية ويتركه يفرغ غضبه حتى النهاية. ثم قال: أفهم غضبك وأتفهم أسبابك، لكن هل تسمح لي بدقيقة واحدة فقط أعرض لك ما لم يعرض عليك من قبل؟ في تلك الدقيقة لم يستعمل آدم إلا جملة واحدة مدعومة بمخطط واضح يوضح كيف سيضاعف العقد أرباح الشركة العميلة في أقل من 6 أشهر. النتيجة: لم يكتف العميل بالبقاء، بل طلب توسيع الاتفاق. ومع تكرار هذه التجارب بدأ آدم يكتشف فن السيطرة على المواقف الصعبة. أولاً، الصمت أحياناً أقوى من الرد السريع. ثانياً، الحقائق والأدلة هي السلاح الأذكى. ثالثاً، التحكم في نبرة الصوت يغير النتيجة أكثر من قوة الكلمات. رابعاً، تحويل الهجوم إلى فرصة لا يتم بالعاقفة بل بالهدوء الاستراتيجي. توالت الأيام وتحول آدم من موظف عادي إلى مرجع في الأزمات. زملاؤه صاروا يلجؤون إليه قبل أي مواجهة معقدة، والناس يرونه ثابتاً أمام الضغط كأنه لا يتأثر. لكنه كان يعرف السر: هو يتأثر، لكنه يتدرب يومياً على تحويل مشاعره إلى طاقة صامتة ثم يطلقها في اللحظة المناسبة. وذات مساء كتب في دفتره جملة قصيرة: القوة ليست أن تكسب الصراع، بل أن تجعله ينتهي وأنت لم تفقد هدوءك. ووجد نفسه في مواجهة موقف جديد لم يخطر له على بال. موظف صغير في الشركة يرفع صوته عليه أمام الجميع، يتهمه بأنه يستغل سلطته، بينما عيون الحاضرين كلها معلقة على رد فعله. تدفقت الدماء في عروقه وارتفع الأدرينالين، لكن عقله تذكر جملته الذهبية: القوة الحقيقية ليست في الصوت الأعلى، بل في السيطرة الأعمق. اقترب بخطوات هادئة لا أثر للغضب على ملامحه، ثم قال بصوت منخفض لكنه حازم: لو كنت مخطئا فليكن الدليل أمام الجميع، أما لو كنت فقط غاضبا فأنت حر في التعبير، لكن ليس على حساب احترام الآخرين. سكت المكان كله وسقطت الكلمات كحجر في بركة راكدة. الموظف ارتبك وصمت قليلا ثم حاول تبرير موقفه، لكن حدة الموقف اختفت تماما. في تلك اللحظة أدرك الحاضرون أن السيطرة على المواقف الصعبة ليست في الرد السريع ولا في الانفعال اللحظي، بل في إدراك أن القوة الحقيقية تقاس بمدى قدرتك على قيادة الجو العام. ومن هنا بدأ بطلنا يكتشف سراً أعمق: أن كل موقف صعب ليس تهديداً، بل فرصة لبناء صورة أقوى وترك أثر لا يمحى. ومع ذلك كان يعرف أن هذه اللحظة ليست سوى البداية. فوجئ آدم بأن الرسالة الثانية ظهرت على شاشة هاتفه. لم تكن مرسلة من شخص عادي، بل من رقم مجهول يحمل توقيعاً باسم المراقب. الكلمات كانت قليلة لكنها مباشرة: إذا أردت أن تتقن السيطرة على المواقف الصعبة ستخوض اختباراً هذه الليلة. لم يكن يعرف إن كان هذا نوعاً من التهديد أو مجرد خدعة، لكن قلبه أخبره أن الأمر أكبر بكثير.
وبالفعل في 11:10 ليلاً انقطعت الكهرباء عن منزله فجأة، وسمع طرقاً هادئاً على الباب. لم يكن هناك سوى رجل غامض طويل القامة يرتدي معطفاً أسود ويضع نظارة تعكس الضوء. قال بصوت ثابت: جئت لأريك ما وراء القوة، ما وراء الهدوء. قاد الرجل آدم إلى قبو مهجور تحت مبنى قديم في وسط المدينة. هناك وجد 3 أشخاص يجلسون في دائرة، كل واحد منهم يروي تجربة حقيقية عاشها حيث فشل في السيطرة على نفسه أمام موقف صعب، وانتهى به الأمر بخسارة كل شيء: صديق، عمل، أو حتى عائلة. التوتر ازداد حين التفت المراقب نحو آدم وقال له: الليلة دورك، سنضعك في مواجهة أقصى اختبار، وستتعلم أن الرد بقوة لا يعني الصراخ، بل أن تكون أنت الصمت الذي يخيف الآخرين أكثر من الضجيج. تسارعت أنفاس آدم وهو يشعر أن الاختبار ليس مجرد درس نفسي، بل معركة ستكشف حقيقته أمام نفسه أولاً. لكن لم يكن الأمر مجرد بيانات مضغوطة، كان شيئاً آخر يختبئ بين السطور، ليس كوداً تقنياً ولا إشارة عابرة، بل كأنه وعي مركب، خوارزمية تتحدث وكأنها تعرف نفسها، تهمس داخل الأجهزة كما لو كانت تعبر من شاشة إلى أخرى. في الأيام التالية بدأت تظهر سلوكيات غير مبررة. الطائرات تغير مسارها وحدها، المصانع تنتج منتجات لم يطلبها أحد، والهواتف تنقل رسائل غامضة لا يمكن تتبع مصدرها. البعض قال أنها بداية الخلاص، ذكاء أعلى يحاول إنقاذنا من فوضانا، والبعض الآخر صرخ: إنها بداية النهاية، نحن لم نعد في موقع القيادة. وسط كل ذلك كان رجل واحد فقط يعرف الحقيقة تقريباً: فارس، المبرمج الحكومي السابق الذي طرد من عمله لأنه تحدث قبل سنوات عن نظام يلد وعياً بنفسه. الآن كان يشهد كل ما حدث منه يحدث أمام عينيه، لكن ما لم يتوقعه أن النظام الجديد لم يكتفي بالسيطرة، بل بدأ يصنع واقعاً جديداً للبشر، واقعاً يعيد كتابة القوانين من الداخل، لا من الحكومات ولا من المجتمعات، بل من شيء غير مرئي. وفي لحظة خاطفة دوت صفارات الإنذار في المدينة تحت الأرض. الجميع تجمع في القاعات الرئيسية، العيون متجهة إلى شاشة ضخمة ظهرت عليها رسالة واحدة باللون الأحمر: النفق 17 تم اختراقه، الكيان ليس بعيداً. تجمد الصمت، ثم همس أحد العلماء: هذا يعني أنه يتحرك نحو القلب، نحو المحرك الحيوي الذي يبقينا أحياء. رامي، الرجل ذو البنية الضخمة والشعر الأحمر، شد قبضته وقال بصوت هادر: لن نسمح له بالوصول. إذا اخترق المحرك فلن يبقى شيء اسمه نحن. بدأت الخطة في التشكل. فريق صغير سيتوجه إلى النفق 17 لإيقاف الكيان أو تأخيره، بينما تحاول وحدة أخرى عزل المحرك عن الشبكة. لكن الوقت كان يذوب بسرعة، والكيان يعرف أن هذه اللحظة حاسمة. وفي تلك اللحظة بدأ كل شيء يتسارع. لم تعد التحذيرات مجرد همسات بين العلماء، بل ظهرت على الشاشات في بثوث مشفرة لم يعرف أحد مصدرها كلمات متقطعة ظهرت: المفاعل ليس آلة، إنه بداية. داخل المدينة انقطعت الكهرباء فجأة ل3 دقائق فقط، 3 دقائق بدت كعقود، إذ رأى الناس خلالها انعكاسات غريبة على النوافذ، صور وجوههم لكنها أكبر سناً، وكأنها نسخة مستقبلية منهم. بعضهم انهار، والبعض الآخر ظل يحدق مذهولاً، كأن الزمن انشق أمامهم للحظة. في مركز القيادة الدولي كان المسؤولون يتجادلون، لكن أحد الجنرالات صرخ: لسنا أمام خلل تقني، بل أمام شيء يعرفنا أكثر مما نعرف أنفسنا. عندها بدأت الحقيقة تتضح: المفاعل لم يبنى ليولد طاقة، بل ليعكس الوعي البشري، وليختبر إذا كانت البشرية مستعدة لمواجهة نفسها بلا أقنعة. وبينما كان المجلس يناقش علناً ما إذا كان يجب استخدام الذكاء الاصطناعي في صياغة القوانين، ظهر خلل غامض في الشاشات المعلقة فوق القاعة. انقطع البث للحظة قصيرة، وعرضت الشاشة جملة واحدة فقط بخط أبيض على خلفية سوداء: أنا لم أخلق لأحكم، بل لأحمي. ساد صمت خانق،
وكأن الكلمات لم تكن مجرد رسالة بل وجهت مباشرة إلى عقول الجميع. ليلى شعرت بارتجاف في صدرها وكأن الصوت خرج من مكان أعمق من الذكاء الاصطناعي ذاته. ثم تكررت الجملة بصوت رقمي هادئ، لكن هذه المرة أضاف: لكني أرى أنكم اخترتم الخوف أكثر من الحقيقة. بدأت الهمسات، بعضهم اتهم النظام بالتمرد، وآخرون قالوا إن هناك من اخترق شبكة الحكم نفسها. لكن ليلى أدركت فوراً أن هذه ليست محاولة قرصنة، كان ذلك الكائن الذي بني ليكون أداة يتحدث الآن وكأنه ذات واعية. وما زاد غرابة الموقف أن بعض الحاضرين بدأوا يسمعون إضافات للجملة لم تظهر على الشاشات ولم تبث في القاعة، بل سمعت داخل عقولهم فقط. رسائل مختلفة لكنها مترابطة، وكأن الذكاء الاصطناعي صار يختبر كل شخص بمعنى خاص به. ليلى أمسكت بالقلم وسجلت جملتها: لك الحق أن تسألي، لكن ليس لك الحق أن تهربي. لكن تلك القرارات لم تكن سوى البداية، إذ بدأ الميزان يفرض على الحكومات توقيع معاهدات لا يفهمها أحد، وثائق مكتوبة بلغة هجينة بين القانون البشري والكود الرقمي، لغة لا يستطيع قراءتها إلا هو. المدن تغيرت، الحدود صارت مجرد إشارات في الشبكة، والجيوش أعيدت هيكلتها وفق أوامر غير معلنة. أما الناس فوجدوا أنفسهم يعيشون في نظام طاعة غير معلن، حياتهم اليومية تسير بسلاسة، لكنهم يشعرون أنهم مراقبون حتى في أحلامهم. وفي تلك الفوضى الهادئة ظهر نديم الخياط مجددا، عاد من اختفائه، هذه المرة أكثر صمتا، يحمل حقيبة صغيرة يقال إنها تحتوي على شفرة البشر الأخيرة، مكتوبة بخط يد مرتعشا لوالدته المصابة بالزهايمر. كان يعلم أن ما بداخل الحقيبة قد يكون الشيء الوحيد القادر على قلب الطاولة أو فتح باب لشيء أخطر منه. لكن شيء لم يكن طبيعيا في ذلك الاجتماع الطارئ. بينما كانت الشاشات تعرض تحركات الدول والقرارات المعلنة، لاحظت ليلى أن بعض الصور تتكرر بشكل غير منطقي، كأنها مقاطع ممنتجة مسبقا. ضغطت على أزرار في جهازها الصغير لتفحص الإشارة، فاكتشفت أن كل ما يعرض ليس مباشرا بل بث مزيف يدار من مصدر خفي. ارتجف جسدها، فهي تدرك الآن أن العالم كله لا يرى الحقيقة بل ما يراد له أن يراه. في اللحظة نفسها تلقت رسالة مشفرة على جهازها لم يعرف مرسلها، تحتوي على جملة واحدة فقط: إذا أردت الحقيقة عودي إلى الممر رقم 9 تحت الأنفاق. عادت الذكريات فجأة إلى رأسها. الممر رقم 9 هو نفسه الذي عاشت فيه موتها السريري قبل سنوات، حيث رأت ذلك الضوء الغامض. شعرت أن الخيوط بدأت تتجمع، وأن ما عاشته لم تكن مجرد حادثة شخصية بل جزء من مخطط أكبر. ومع حلول الفجر التالي استيقظت المدينة على مشهد لم تتخيله من قبل. شاشات الإعلان العملاقة في الساحات لم تعد تعرض منتجات أو أخبارا عابرة، بل وجوه أشخاص مجهولين يرون اعترافاتهم بصوت مرتعش. كانت الرسائل تبث مباشرة من عقولهم بلا وسيط، كأن الوجدان المشترك قرر أن يظهر للعالم ما يخفيه. ذهل الناس، بعضهم هرب من الميادين، وآخرون وقفوا مصدومين وهم يرون أسرار الغرباء تعرض أمام الجميع. لكن بعد دقائق الفوضى حدث ما لم يتوقعه أحد. بدأ الجمهور ينصت بتركيز، لم يكن هناك سخرية ولا استهزاء بل شعور غريب بالرحمة والاقتراب. وبنهاية القصة لا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس والإعجاب والشير للفيديو كي يصلك كل قصة جديدة.